السلام عليكم. المهم حنا فرحانين حيت انا جيت من مراكش على حساب هذا الحفل ديال بوجلو 3 ايام هذه، وانا في اكادير. الحمد لله الاجواء رائعه وفرحنا بزاف. هاد التقاليد اللي خلاوها الناس ديال سوس كنفتخروا بها، وداك الشيء زوين الحمد لله. واش نقول لكم، المهم الاجواء رائعه بزاف هنا في مدينه زكان وفي الدشيره وفي الخيام. المهم زرنا كاع المنصات وجرنا كاع الحفالي اللي داروهم في البلايص كاملين. شكرا بزاف، وانا فرحان لانني كل عيد كنجي كنحتفل بهذه الاجواء الجميله والرائعه. وانا مع هذا الشيء يبقى، لان قالوا في مدينه هواره حيدوه، ولكن التراث ما خصوش يبقى، خصنا نحتفظوا عليه لانه التراث ديال البلاد وشي حاجه اللي زوينه زعما. وشكرا بزاف. السلام عليكم. كما كتعرفوا حنا اليوم جينا نشاركوا في مهرجان بالماون ديال اسايس. اليوم نهار الثالث والاخر واحد الخطه، هادشي داخل الثقافة الأمازيغية ديالنا وكنفتخروا به. ورغم هو أساس تنظيم في المستوى وكنفتخروا بهادشي، مع رغم انتقادات ديال المدن الأخرى وداك الشيء، ولكن حنا كنبقاو متشبثين بالأصالة ديالنا والثقافة ديالنا. وشكرا لكم. تحياتي لكاع الناس المتتبعين ديال القناة ديال موروكو نيوز. كما كتشوفوا هذه هي الأجواء اللي كانت في مدينة أسايس، او بالضبط الحي ديال اسايس اللي كيتواجد في انزكان. وكما كتشوفوا الاجواء كيدوزوا في واحد الجو عائلي بامتياز، وكلشي كيكون زوين. وكما كتشوفوا كنحاولوا نبارطاجيو معكم لوماكس ديال التقاليد ديال مدينه سوس اللي معروفه بها، سواء من بيجلود او ما يسمى بالماون بودماون، او من كرنفال او من هالوين. هذه هي الثقافه اللي معروفه بها مدينه سوس. وشكرا بزاف الناس اللي كيتبعوا هذه القناه هذه. شكرا، تحياتي. السلام عليكم. احنا في برنامج موروكو نيوز الان في الحدث منطقه انزكان بالضبط اسايس. كما كتشوفوا معنا الاجواء هيستيريا في الحي، والدراري ناشطين بيناتهم، وهناك جميع الثقافات والامن والامان، كلشي الدراري ناشطين بيناتهم، وكل واحد وشنو لابس. كما كتشوفوا معنا جميع الثقافات والتقاليد والكرنفال، والدراري كاملهم ناشطين. وتحياتي لكم. السلام عليكم. باقي نقول لكم بان هذا العيد هذا ناضي، وكلشي الدراري كيهضروا، كلشي وهذاك، كلشي الدراري ناشطين بخير وهذاك. وبنقول لكم واحد الكلمه، ان حسنيه كثير هي اللي كاينه، حسنية تقادير التراسي مزيغ نكون فاس سوريا اللي حاكمها. كنلبسوا لكن هاد المرة، يلا أول مرة ندير فيهم 15 جلدة.